مرحبا جميعا، معكم خليل من خليل فلوجز تي في. جايز مثل ما بتعرفوا اليوم كنت وعدتكم انه اعمل تشالنج، بس للاسف صار معي شيء وخلاني اضطر اني ما اقدر اعمله. كرمال هيك اضطرينا نعمل شيء بديل واللي هو تشيتنج ميل، واصلا انا يعني هو مفروض بكره يصير بحق لي تشيتنج ميل، بس قررت اقربه لليوم. اليوم نحن الاثنين مثل ما شفتوا عملنا هوت دوغ. اليوم تشيتنج ميل تبعنا رح يكون هوت دوغ. سو الطريقه اللي عملنا فيها الهوت دوغ، اول شيء عملناه هو انه حمصنا الخبزه، رجعنا حطينا مايونيز، حطينا الهوت دوغ، تشيبس، خس، قطعه ايسبرغ، هيدي سوري قطعه ايسبرغ، خردل، كاتشب وتشيدر تشيز. خليني افرجيكم عليها منيح. أعزائكم اكيد مثل ما لاحظتوا في عنا 8 سندوتشات هوت دوغ، بكل صحن في 4، وراح نشوف قد ايه رح فيي اكل. يلا نبلش. تعقد صراحة كتير شوبت. بدي بس غير الكرسي، برجعكم عنه مش كتير مريحتني. خي هيك اريح بكتير. دورت المروحة على الخفيف بس ان شاء الله ما يكون مسموع الصوت بالكاميرا. anyway خلونا نكمل. كم واحدة برأيكم رح فيي اكل؟ رح فيي اكل 8 او لا؟ على فكرة كتير طيبة. ما بتصدقوا امبارح قد ايه برمت للاقي التشيدر تشيز هذا اللي مندوبه. هلا كان في انا اجيب التشيدر
تشيدر تشيز العادي القطع وارجع انا دوبهم، بس انا كنت حابب اجيب هول اللي بالعلب. المهم اخر شي لقيتهم، وكان بدي خبز اكبر من هيدا لانه هيدا الهوت دوغ بتجي اكبر من العاده، ف كتير نبشت على خبز اكبر من هيدا بس كمان ما كنت لاقي. هيدي التالتة. خبرونا كيف عم تقضوا هالايام. عجبكم موضوع الزرع؟ على فكرة في كتير اشياء بفكر اني اعملها بخصوص موضوع الزرع، بس ان شاء الله اقدر اعملهم كلهم. بكره بنشوف. افتحوا تمكن، افتحوا تشو حبيتوها؟ على فكرة هي كتير طيبة، بس قد ما فيها صوصات يعني انه مايونيز وكاتشب وتشيدر تشيز بتشبع صراحة، يعني بتنفخ. يعني مستغرب بعدني بتالت وحدة وحسيت حالي بلشت اشبع. ما بعرف، او انا ما باكل كتير يا عمي، ما بعرف. اصلا كتير عالم بتنتقدني انه عن موضوع الاكل، بيقولوا لي انه انت ما كتير بتاكل يعني. بعتقد هيدا اخر وحدة، انا عن جد بلشت اشبع. هيدا اخر وحدة على الاكل، ما هقدر اكل اكتر. الصوصات اللي فيها كتير طيبين، بس بنفس الوقت متقلين على الهوت دوغ. تحس حالك عم تاكل كمية، يعني مش يعني غير مثلا يمكن لو مش حاطط تشيدر تشيز بتفرق، يمكن كنت اكلت بعد وحدة. بس كمان بدنا ناكل شي طيب. مش قادر اكمل هاللقمة يمكن. بس ما اقدر اكل منه لانه كتير شبعت. على الارجح انه تشيدر تشيز هو اكتر شيء بشبع فيه. اكتبوا لي بالكومنتس مين رح يجربها اذا حبيتوا شكلها، وخبرونا شو تشيتنج ميل اللي بتحبوا تشوفوه المرة الجاي. وانا رح ودعكم من هون، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. وهيك بنكون وصلنا لنهاية هيدا الفيديو. ما تنسوا تنزلوا تعملوا لايك وسبسكرايب. باي.